أدد اليوم الجورنال فيغ بخبر عنوانه مفارقة غريبة ونادرة بعد تحطيم مالونغو لرقم عالي ديالو. وحطم النجم الكونغولي لفريق الرجاء الرياضي بين مالونغو نقيطة الرقم القياسي لهداف الرجاء الأجنبي واللي كان بحوزة المهاجم البوركينابي محمد علي ديالو بمفارقة عجيبة. وكترجع المفارقه الغريبه كون ان مالونغو حطم رقم عالي ديالو بنفس الرقم اللي كيحملوا على ظهر قميصه بفريق الرجاء هو الرقم 28 بعد ما كان مالونغو قبل مباراه شباب محمديه عادل الرقم التاريخي اللي كان بحوزه علي ديالو صاحب 27 هدف. وكان هدف التعادل اللي سجلوا بين مالونغو في مرمى شباب محمديه هو الهدف اللي فض به الشراكه مع ديالو ونصب نفسه كهداف تاريخي بالنسبه للاعبين الاجانب اللي حملوا قميص فريق الرجاء الرياضي على مر التاريخ وجاب نفس الرقم القميص اللي كيرتديه. الشابي ينفرد برقم مميز بعد فوز الرجاء على شباب محمديه. وحقق التونسي لسعد جرده الشابي رقم مميز بعد انتصاره الخميس الماضي على فريق شباب محمديه بهدفين مقابل هدف واحد في اطار الجوله 20 من البطوله الوطنيه. وصبح لسعد الشابي المدرب الوحيد في العشر سنوات الاخيره اللي استطاع انه يتفادى الهزيمه خلال 12 مباراه متتاليه. وكيسعى لسعد جرده الشابي لقياده الرجاء للتتويج بثلاثه الالقاب في السنه الرياضيه الحاليه. كيتعلق الامر بالبطوله الوطنيه كاس الكونفدراليه الافريقيه ثم كاس محمد السادس الانديه العربيه البطاله. اجواء حماسيه في تدريب الرجاء قبل قمه الجيش الملكي. وسادت اجواء حماسيه في تدريب فريق الرجاء الرياضي تحضيرا لمواجهه فريق الجيش الملكي اليوم الاحد بالمركب الرياضي محمد الخامس بالدار البيضاء برسم الدوره 21 من البطوله الوطنيه. وانهى الفريق الاخضر استعداداته لمواجهه الفريق العسكري اليوم بعد ما خاض اخر حصه تدريبيه امس السبت واللي سادت فيها اجواء حماسيه ورغبه كبيره من العناصر الرجويه لتحقيق الفوز اليوم ان شاء الله والانقضاض على صداره البطوله الوطنيه بعد ما قلص الفريق مع المتصدر نقطه واحده. يذكر ان فريق الرجاء الرياضي كيتوفر على 36 نقطه من 18 مباراه ومتاخر بنقطه واحده على المتصدر اللي خاض 17 مباراه فيما كيحتل الجيش الملكي المركز الثالث برصيد 32 نقطه. الجيش الملكي يستعيد قوته الضاربه امام الرجاء الرياضي وفعين على خصم الرجاء اليوم غيستعيد الفريق العسكري خدمات ابرز لاعبيه خلال المواجهه اللي غتجمع مضيفو الرجاء الرياضي مساء اليوم الاحد على الساعه 9 مساء. وبات متاح للمدرب البلجيكي سفان فاندر بروك الاعتماد على خدمات لاعب خط وسط ميدانه جلال الداودي بعد ما استعاد عافيته من الاصابه اللي كان تعرض لها خلال المواجهه اللي جمعت الفريق العسكري بضيفنا ضد الزمامره الاسبوع الماضي. وفي السياق نفسه وضح مصدر مقرب من فريق الجيش الملكي ان البلجيكي سفان فاندر بروك اجتمع بلاعبيه لحوالي 20 دقيقه وحثهم على ضروره بذل اقصى جهودهم للعوده بنتيجه ايجابيه امام الرجاء الرياضي اليوم والمصالحه مع النتائج الايجابيه اللي غابت على الفريق خلال المباريات الاخيره واللي بعدته في الترتيب على الفريق الاخضر والغريم التقليدي. وعاتب فاندر بروك لاعبيه بشده بحكم تراجع المردود التقني لعدد منهم خلال المباريات الثلاثه الاخيره واللي حقق خلالها فوز تعادل وهزيمه. 5 غيابات مهمه للرجاء في مباراه القمه امام الجيش الملكي. وغيفتقد فريق الرجاء الرياضي الخمسه اللاعبين الاساسيين في تشكيلته خلال المباراه اللي غتجمع بضيفو الجيش الملكي اليوم الاحد. وغيدخل الفريق الاخضر مباراه الجوله 21 من البطوله الوطنيه ضد الفريق العسكري محروم من خدمات كل من الياس الحداد عبد الرحيم الشاكير وعمر بوطيب بدايه الاصابه بالاضافه لايوب نناح وسند الورفلي بحكم اختيارات المدرب التونسي لسعد جرده الشابي. ورفض لسعد الشابي عوده سند الورفلي للمشاركه في مباراه الفريق الاخضر بعد ما استبعدوا في المباراه السابقه امام شباب محمديه برسم الجوله 20 من البطوله ورغم تعرض الورفلي للعقوبه من قبل المكتب المسير للرجاء وحرمانه من المباراه السابقه الا ان الشابي اصر على موقفه واستبعد مره اخرى سند الورفلي من مباراه الجيش الملكي. جمهور الرجاء الرياضي يفاجئ الدولي الليبي سند ورفلي. وفاجئ جمهور فريق الرجاء الرياضي لاعب الفريق الاول الدولي الليبي سند ورفلي عبر حسابه الرسمي بموقع التواصل الاجتماعي انستغرام بعد ما نجحوا في تقليص عدد متابعيه من 233 الف متابع ل 196 الف. وكيجي هذا بعد ما رفض سند ورفلي تلبيه دعوه الحضور للمشاركه في مباراه اورلاندو بيرات جنوب افريقيا الاسبوع الماضي. الامر اللي اغضب انصار الفريق الاخضر وطالبوا المكتب بضروره رحيله نهايه الموسم الحالي وعدم تجديد عقده. الرجاء يقرر تجديد عقد لاعب بارز حفاظا على ركائزه. وكيتجه المكتب المسير لفريق الرجاء الرياضي لتجديد عقد اللاعب الياس الحداد مدافع الفريق الاخضر لمواصله مهامه في الدفاع على الوان الفريق الموسم اخر. ووضحت مصادر رجويه مسؤوله ان مشاركه الحداد كاساسي في المباريات الاخيره للفريق
دفعت المكتب مسير لاتخاذ قرار جديد عقده، خاصه في ديال اقتراب رحيل المدافع سنه الورفلي واللي غينتهي عقده مع نهايه الموسم الرياضي الحالي. وكيسعى مكتب الرجاء للحفاظ على الحداد باش يكون عنده 3 المدافعين الرسميين وهما مروان الهدودي، سميله وطره والياس، باش ما يضطرش البحث على التعاقد مع مدافع جديد. وكان مكتب فريق الرجاء جدد عقد الياس الحداد في الموسم الرياضي الماضي باش يواصل مشاركته رفقه النسور الخضر في مباريات البطوله وعصبه الابطال الافريقيه. فوزي البنزرتي يدافع عن نجاحات السلامي بالرجاء. ودافع التونسي فوزي البنزرتي مدرب الغريم التقليدي على المدرب السابق لفريق الرجاء الرياضي جمال السلامي بعد الانتقادات الشديده اللي تعرض لها في وقت سابق من قبل انصار فريقه، مضطر لهذا الاخير لتقديم استقالته من تدريب الفريق الاخضر. وقال فوزي البنزرتي اللي حل ضيف على البرنامج الخاص اللي اداته قناه الرياضيه الجمعه الماضي انه في الوطن العربي ما يمكنش للمدربين توقيع عقود طويله رفقه الانديه الرياضيه اللي كيشرفوا على تدريبها، حيث العلاقه بينها كتحكم النتائج المحققه في المباريات الرسميه وماشي عقد الاهداف اللي واجب تحقيقها. ووضح مدرب الغريم التقليدي في تصريح نفسه ان المدربين عموما في البلدان العربيه كتحكموا مع علاقه النتائج الانديه اللي كيشرفوا عليها. واستشهد بالمدرب الرجاوي السابق جمال السلامي اللي حقق نتائج جد ايجابيه رفقه فريق الرجاء وقادوا للتتويج بالبطوله الوطنيه، بالاضافه لانه بلغ رفقاته دور نصف نهائي دوري ابطال افريقيا. وبالرغم من ذلك ما شفعتش ليه هذه النتائج في الاستمرار كمدرب للفريق. وانضم البنزرتي لمجموعه من المدربين واللاعبين السابقين اللي انتقدوا الانفصال على جمال السلامي، علما ان هذا الاخير وقع على مسار مميز رفقه الرجاء وعادوا لمنصه التتويج بالبطوله اللي غاب عليها 7 سنوات كامله، ووصل رفقته لنصف نهائي الشامبيونز ليغ اللي غاب عليها 15 سنه كامله. كان هذا اخر خبر رجوي في هذا اليوم جورنال فار. في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.